السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. وصفة النهاردة هي لذيذة جدا وسناك أكتر للأطفال، ينفع معاهم في اللانش بوكس في المدارس، وينفع سناك ما بين الوجبات. طريقة بسيطة وبدون لحوم هنعملها مع بعض. تابعوا معايا الفيديو للآخر، بس رجاء اضغطوا لايك للفيديو واشتركوا في القناة لو انتوا لسه أول مرة بتشوفوني. ويلا نشوف هنعملها ازاي. المكون الأساسي هي البطاطس المسلوقة، الكمية اللي انتوا تفضلوها والمحببة عندكم. أنا هنا استخدمت كيلو ونص، سلقتها كويس جدا، وبعد كده ابتديت أقشرها وابتديت أهرسها بالمنظر ده كويس جدا برضو لغاية ما بقيت كلها حجم واحد، مفيش قطعة كبيرة وقطعة صغيرة. ههرسها كويس جدا. الخطوة دي ضرورية جدا. تمام. طبعا الكمية اللي انتوا تفضلوها. نبتدي بقى نضيف لها البهارات بتاعتنا. هضيف معلقة كبيرة من الملح، معلقة برضو كبيرة من البابريكا، ومعلقة كبيرة من الكاري طبعا، ونديها نص معلقة كبيرة من الفلفل الأسود. وهضيف كمان حوالي معلقتين كبار من النشا، اتنين بس مش اكتر، وكمان نص كوباية من اوراق البقدونس المفروم كده فرم متوسط. تمام. هبتدي بقى اقلبهم كده كويس مع يعني التوابل كلها تدخل جوه البطاطس. رحت استخدمت ايدي. تمام. لغاية ما تبقى معاكم النشا هنا هيلم، زي ما يكون بيلم معانا البطاطس، عشان لما نقدر نشكلها ما تبقاش يعني مننا مفتفتة. ممكن نستبدل الدقيق قصدي النشا بالدقيق، مفيش مشكلة. هو بس هيساعد ان هو تلم البطاطس معانا. تمام. هنا اتلمت اهو معايا زي ما انتوا شايفين. اخدت جزء كده وابتديت افرده على هيئة اسطوانة بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. طبعا تقدروا تشكلوها اي شكل يعجبكم، مش شرط خالص الشكل اللي انا هعمله. تقدروا تشكلوها صوابع، تقطعوها بالقطاعات، تبقى اشكال دايرة، مفيش اي مشكلة. بس لو هتقطعوها بالقطاعات افردوها ما بين كيسين. تمام. عشان تقدروا تشيلوها بكل سهولة. ابتديت فردته كده على هيئة اسطوانة، وابتديت ارفع الطرف اللي فوق ده لفوق شوية، اسحبه لفوق علشان لما اجي اقطعه يديني شكل مثلث زي ما انتوا شايفين بالظبط. بأكد عليكم برضو الشكل اللي اساسي، انا بس عم حبيت اجدد في الاشكال بالمنظر ده علشان بس كسناك للاطفال يبقوا فرحانين بشكله شوية. تمام. انا خلصت كل الكميه، طبعا مش الكميه كلها، طبعا المستطيل اللي انا اخدته او الكره اللي انا اخدتها ده جزء من الكميه. زي ما قلت لكم هي بتدي كميه وفيره جدا جدا جدا. تمام. حطيت شويه كده على الصينيه عقبال ما اخلص الكفر اللي انا هعمله. جبت حبتين من البيض، ضفت عليهم حوالي نص كوبايه من الحليب، وشويه من الملح، وشويه من الفلفل الاسود، وابتديت اربهم كده. وكمان الطبق اللي جنبه فيه بقسماط، البقسماط ده بقسماط ناعم، وهضيف عليه شوية من البقدونس المفروم، وده اختياري مش اجباري، يعني ممكن تستخدموه زي ما هو كده. طبعا يفضل ان انتوا تكونوا مخلصين كل كمية البطاطس على صواني كده كبيرة او صينية كبيرة واحدة كده، وتشتغلوا الكفر ده مرة واحدة زي ما انا بعمل كده. نزلتها الاول في البيض وبعد كده البقسماط على طول. الحلو في الموضوع ده ان انا
طبعا الكميه اللي انا بعملها قدامكم دلوقتي دي اللي انا هحمرها قدامكم، لكن خلف الكاميرا ما شاء الله كان كميه كبيره، وانا بخزنها في الصوره اللي انتوا شايفينها دي. اول ما بنزلها في الكفر البيض والبقسماط على طول بشيلها الصينيه دي في الفريزر، واول ما تجمد احطها في اكياس وتبقى معايا بتنفعني قوي في المدارس وساعات في الفطار. تمام. فالحلو فيها ان هي تبقى سهله تتخزن جدا معانا وبتدي كميه كبيره. هي خلصتها قدامكم. متنسوش اللايك، اللي بيشوفني لغايه دلوقتي ما ينساش اللايك. هنيجي بقى نقليها، طبعا يكون زيت يعني غزير، واتفقنا عشان نطلع الزيت يكون غزير لازم نستخدم طاسه او حله تكون صغيره. تمام. ويكون سخن. تمام. هنزله فيها كده بالمنظر ده، ويدوب هي دقيقتين على كل جنب، وهقلبه على الناحيه التانية. شايفين؟ هو على طول مجرد ما بتنزلوه خلاص، لان هي اساسا بطاطس مستويه، ده هو بس اول ما يحمر ويدينا اللون الذهبي الجميل ده هنطلعه على طول. بجد شكل شهي وطعم لذيذ جدا ومنظر رائع، وكميه ولا اربع من كده، فعلا كميه كبيره من كيلو ونص بطاطس. تقدروا تخزنوها وتفرزوها زي ما انتوا عايزين، في اي وقت تقدروا تحمروها على طول. ده كان فيديو وصفة النهاردة، اتمنى يكون نال اعجابكم. ما تنسوش اللايك، واللي بيشوفني لاول مرة يضغط لايك للفيديو ويشترك في القناة ويفعل زر الجرس على الكل، ويشوف باقي وصفاتي، واستنوني في فيديو جديد قريب ان شاء الله.